مروان حداد رغم جرأته رفض الإجابة. موضوع ما بدي جاوب فيه، حكي نسواني. قضيتك مع باك رح نفصلها، ما بدي فوت بسجال. مروان حداد يستغل الممثلات اللي بيشتغل معه لرغباته الشخصية. يوما ما يوعى الأمير وروحوا فلوا ودبروا راسكم وضربوا راسكم بالحيط. هيدا رأي أنا ما باخده بعين الاعتبار. المتهم سمو الأمير، نحن ما خصنا. الأحد 9:45 المساء على LBCI وال LDC.